السلام عليكم كيفكم يا طلاب الصف الخامس طبعا نحن راح نبلش دروسنا عن طريق الانترنت اول شيء راح نرجع نعيد اخر درس اخذناه مع بعض وبناخده مع السؤال شلون ممكن يجينا بالفحص مثلا طبعا في اكثر من طريقه بجيب السؤال بس أي واحده من بين هدول الطرق طبعا شو كان اسم درسنا اوتش كان اشكال المثلث اشكال المثلث مثلا بيجينا سؤال أطش أَتْشَ أُزَلَّك أزلكلاره جوره صنف ومعناته صنفوا طبعا شو يعني أزلك خاصية صنفوا بناءا خاصية الأطش اللي هي الزاوية بناءً على زاوية المثلث صنفوا المثلثات يعني شو نوع الأطش بنقول اسم المثلث عليها طبعا مثل ما تعلمنا من قبل في عندي واحد واثنين وثلاثة بنقول دار أتشلو أتشجان ديك أتشلو أتشجان جنش أتشلو أتشجان ثلاث أنواع ثلاث أنواع للمثلثات ثلاث أنواع للمثلثات بناء بناء على خاصيات الزاوية أتش أزلك كلاري جوري في عندي ثلاث أنواع dar açılı, dik açılı, geniş açılı. Şu yani dar açılı uçgen manaha bütün açıların uç uçusu 90'dan küçük olan bikun asgar min 90. Kul zavaya. Kul zavaya bikunu asgar min 90 derece. Kul açıların bikunu asgar min دقسان درجة طيب شلون نعرف انه الدقسان درجة الدقسان درجة هي مثل ما تعلمنا هي الديك شلون بتأكد بجيب المسطرة بحط الشكل الساوي على الزاوية وبشوف اذا كانت اصغر من هي ولا اكبر منها مثل ما تعلمنا بالدروس بجي على الزاوية الاولى بنحط الساوي على الزاوية بنشوف شلون صارت اصغر منها معناها هي دار آتش دار آتش لو كانت هيك كان اسمها ديك آتش بس بما انه هي اصغر ما اسمها دار آتش نجي نطلع على الزاوية لانه قال لي بتون آتش لارا كل الزوايا بنجي نجي هي هي هاي عالساوي حطيناها هون بنشوف هاي اصغر منه كمان دار آتش هي كمان نفس الشي هي حطينا الساوي هون كمان دار آتش بطون لارن اوچوسو 90 درجه دان کوچ اولان بيكون اصغر من 90 درجه كل الزوايا كل الزوايا تكون اصغر من 90 درجه هلا الحاله الثانيه ديك اتشلو اوچكان شو يعني ديك اتشلو اوچكان يعني نوبير اتشسنين اوچوسو أتشن 90 درجه اولان بير اتشسنين اوچوسو أتشن 90 درجه اولان بيكون وحدة بس بير بير اتش بير اتش بيكون بس بير اتش بير اتش ديك اذا كانت بس وحدة بس ديك بنسميه ديك اتشل لو نيجي منطلع نشوف هاي طبعا صغيرة اصغر من الديك اصغر من الديك دار اتش وهي كمان منشوفها هاي حطينا على الساوي منهم كمان بنشوفها أصغر من الديك زاويتين دار آتش بس بنشوف إنه هون في عندي زاوية وحدة بس هي ديك آتش ديك آتش بس شفنا بير آتش ديك أولان بنسميه فورا ديك آتش اوتش كان بكفي زاوية وحدة بس تكون ديك مشان نسميه الأوتش كان ديك اتشلو وججان بزاويه قائمه طبعا هي ورجيتكم اكتر من رسمه طبعا بس هدول ثلاث رسمات لا في اكتر من ثلاث رسمات في كتير من الرسمات بس هلا انا هون رسمت لكم ثلاث امثله بس هي هون ديك اتشو هلا هون عندي كمان ديك اتشو تعالوا نشوف اذا ديك اتشل ولا لا حطينا هي الساوي هون شلون ديك اتشل ديك اتش هون كمان مثلا هي عساوي ديك اتش شو بنسميه بنسميه ديك اتش أوتش اوججان بس كان عندي وحده بس بير اتش كانت ديك 90 درجه اولان بنقول فورا ان هذا اسمه ديك اتش أوتش هلا الحاله الاخيره اللي هي جنيش اتش أوتش بس كان بير اتش اوتشو سو دوكسان بيوك اولان بس كان واحدة بس اكبر بس كان واحدة بس اكبر من التسعين مباشرة منقول جنيش اتشلو اوتشكان المثلث بيكون اسمه جنيش اتشلو اوتشكان نجي منطلع هون مثلا هاي الساوي هاد الساوي بنحطه على المستقيم حطيناها على المستقيم شوف شلون جنيش آتش جنيش آتش طبعا هاي اكيد دار انه هي صغيرة اصلا كتير وهي كمان دار آتش دار آتش وده وحده بس جنيش آتش فورا شو منسميه جنيش آتش اوتشكان طبعا هاي كمان نفس الشي حطينا هاي على الساوي من هون حطينا الساوي من هون وحطينا شوف هون اكبر اكبر من الديك 90 درجة دان بيوك دوكسان درجة دان بيوك بنسميها جنيش اتش او منسمي المثلث جنيش اتش أوتش كان طبعا هاي مثال تاني طبعا في بس هدول ثلاث امثلة لا في امثلة كتيرة بس هدول ثلاث امثلة لا في امثلة كتيرة لل أ... اتش او بس أبع... طبعا انا رسمت لكم بس ثلاثة هلا هي حطينا الساوي على الزاويه هون على هذا الكنار شلون جنيش اتش دوك ساندان دوك ساندان بيوك هي اسمها جنيش اتش والمثلث المثلث بيكون اسمه جنيش اتشل اوتشكان دار اتشل اوتشكان ديك اتشل اوتشكان جنيش اتشل اوتشكان طبعا هدول التسميات هدول التسميات بناء على خاصية الزاوية بناء على خواص الزاوية أتش أزلك لاري غوري أتش أزلك لاري غوري هلا رح ناخد الحالة الثانية أتش كان لاري كنار أزلك لك لارينا غوري صنف لان درنز صنفوا بناء على طول الكنار المثلثات كنار اذن لوك لارني كوري بناء على طول الكنار ايش كنار اوججان إكيس كنار اوججان تشيشيت كنار اوججان ايش كنار اوججان إكيس كنار اوججان كنار اوججان شو يعني شو يعني ايش كنار اوججان منقول الاوتش كنار الكنارات كلياتهم اوتش كنار الثلاث كنارات اوتش كنار وزول لودا اشد اولان بيكونوا كلهم متساويين يعني مثلا ثلاثة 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 اثنين هلا شو نحن بنعرف انه هذا ثلاثة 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 واثنين اثنين اثنين بنجي من بالمسطرة بنجي من بالمسطرة طبعا هون ببلش الصفر هون ببلش الصفر هون الواحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، شلون بنقيسو لل- ال... شلون بنقيس الطول الضلع؟ بنيجي بنحط الصفر هون، بنيجي بنحط الكوشي من عند الكشة الأولى، نيجي من هون اسمها هي صفر، نيجي بنطلع واحد، اثنين، ثلاثة، شقد طول هذا الكنار؟ أوتش، ثلاثة، نيجي بنطلع على هالكنار الثاني، واحد. اثنين ثلاثة شو الطول الكنار الثاني كمان ثلاثة نجي منطلع على طول الكنار الثالث من هون من عند الصفر نحط الزاوية عند الصفر واحد اثنين ثلاثة اجت الكشة الثانية عند الثلاثة هاي الكشة الاولى واحد اثنين ثلاثة هاد ثلاثة وهاد ثلاثة وهاد ثلاثة شو منسميه ايش كنار اوتش بنيجي هلا بنقيس هدول الكنارات عشان نتاكد اذا صح كلهم اثنين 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 ولا غلط نجي بنحط من الصفر بنحط الصفر عند الكوشه صفر واحد اثنين ايش قد طول الكنار هاد اثنين ايش قد طول الكنار هاد وصفر وا... صفر واحد اثنين مظبوط اثنين ايش قد طول الكنار هاد كمان نحط الصفر هون بنجي بنحسبها هيك عالساوي واحد اثنين شو طول هذا الكنار اثنين هذا اثنين وهذا اثنين وهذا كلياتهم قد بعضهم الاوتش كنار اوزلوا اشيت اولان كانوا متساويين ثلاثتهم كانوا متساويين شو بنسمي هذا الاوتش كان بنسميه ايش كنار ايش كنار اوتش كان هلا بنيجي بنطلع هدول كيس كنار كان شو يعني اكيس كنار معناها اكي كنار وزن لوي اشيت اولان بيكون بس اثنين من الكنارات نفس الطول بيكون بس اثنين من الكنارات بنفس الطول نجي منشوف هون هذا ال... الكنار الطول هذا الكنار نجي نحط الصفر واحد اثنين، ثلاثة، طولهم ثلاثة صفر مع طوله واحد، اثنين، ثلاثة. إش طول هذا الكنار ثلاثة. نجي نطلع على هذا الكنار. هذا الكنار طوله واحد، اثنين، ثلاثة. نشوف إنه طوله ثلاثة لهذا الكنار. نجي نطلع على الكنار اللي بعده. الطول تبعه واحد. اثنين، ثلاثة، أربعة، أربعة، اثنين نفس الطول، واحد فارق له، اثنين، إيشيت، أوج، أوج إشد دورت فارق له. مختلف، اثنين متساويين، واحد مختلف. شو منسمي هذا الأوجان؟ إكيس كنار أوجان، إكيس كنار أوجان. هاد هاد كمان نجي من أوسو من عند الصفر لهون واحد اثنين ثلاثة أربعة صفر للأربعة شو هذا طوله دورت لا لا وهذا طوله بير إكي أوتش دورت هذا دورت وهذا دورت إشت إشت وهذا شقد طوله منجي من أوسو واحد اثنين ونص اكي بوشوك بير اكي بوشوك دور دورت اشت اكي بوشوك فاركله او زمان اكي كنار او اشت او شو منسمي هذا المثلث هذا الوجهين شو منسمي اكيس كنار وجهين مثلث متساوي الساقين يلا اخر وحده تشت كنار وجهين المثلث مختلف الأضلاع كل واحدة قياس مختلف بتون كنار كل الأضلع أزول كلاري فارك كل طول من الكنار فاركله مختلف أولان بيكون بيكون مختلفين كل الأطوال الأضلع مثلا هذا الأودجان وهذا الأودجان تعالوا لنشوف كل واحد إيش الطوله من عند الصفر من أوس. صفر اثنين واحد اثنين بير اكي شط هذا الكنار اكي يلا هذا الكنار شقطوله. بير اكي بوتشوك بير اكي اكي هذا الكنار شط بير اكي اوتش بير اكي اوتش اكي اوتش اكي بوشوك. فاركلو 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 بتون كنار وزولو كلارو فاركلو شو بيكون اسمه هذا المثلث تشيت كنار كان نجي من اوس هدول الاضلاع هادش اد اكي بير اكي بير اكي يلا ها وهذا بير اكي وج دورت بيش ايش طوله هذا بيش يعني نجي نطلع على هذا ايش الطوله طوله بير اكي اوتش دورت بيش 5 بيش 2 اكي فاركلو فاركلو فاركله بتون كنار اوزول لكلار فاركله اولان شو بنسمي هذا المست... شو بنسمي هذا الاوتشكان تشيت كنار اوتشكان مختلف الاضلاع